السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، كما وعدناكم toujours كاين جديد، ومرحبا بكم مع عائلة أثاث ثقة، وتفضلوا معنا زورونا في القناة وزورونا في الصفحة، ومرحبا بكم إلى المحل كما يقولوا، تفضلوا مرحبا بكم. خاوتنا جينا اليوم proposer لكم هاد صالون bombé اللي راهو يعني السعر تاعو 13 مليون و500. خاوتنا نبدا نوصف لكم في الصالون هذايا، الصالون هذا bombé اللي راكم تشوفوا فيه ال tissu تاعو يعني ما شاء الله كاع في l'antitache كيما راكم تشوفوا فيه، القاعدة تاعو D 30 يعني قاعدة فيها ما شاء الله يعني confortable، حاجة رضا ما شاء الله. ال pied تاعو في ال hêtre كيما راكم تشوفوا لهنا خاوتي، la carcasse تاعو داخل كاع bois rouge خاوتنا، وهذا تاع deux places، هذا 3 places كيما راكم تشوفوا فيه، و une place تاعو خاوتنا. حبينا نزيدو ن proposer لكم هاد الطابله تاع l'importation كيما راكم تشوفوا فيها تواسي 3 ملايين و800. عندك هاد لاتكس غيور يواسي 1,750,000 في ال hêtre يعني ما شاء الله. زين proposer لخاوتي البايو اللي يواسي 9,300,000، فيه 1,80، فيه 3 portes plus 3 tiroirs، الزجاج تاعو يعني حاجة ما شاء الله. زين proposer لخاوتي porte-manteau في ال hêtre يواسي 980,000. ومرحبا بكم معنا في اي وقت، وربي يحفظكم ويعطيكم الصحة، وربي يحفظكم ان شاء الله، والله يجعل تسمحوا لنا، وبارك الله فيكم. سلام.